صافي شديت هذيك ال chambre عيان. جا عندي عيط لي الغد ليه، دبر لي هذاك مصطفى، دبر لي على كارطه ديك المدار، كاينه المدار وكاينه ليبيانا، بحال قلتي اتصالات وميديتيل. دبر لي على واحد الكارطه ليبيانا ولا المدار. دبر كامل من بعد ولا نصاوب درت جوج الماري la carte. دبر لي على مدار، زرعت في التليفون في النمرة صونا لي قال لي شي عندي. مشيت هوت عنده، نعت لي بيا تاخد طاكسي هوت عندو راه قريبة با با. لقيت واحد الساحة الخضراء، واحد البلاصة كيقول لها الساحة الخضراء، كتدخل مع واحد الدخلة كاينين البلارات تمايا، لقيتو تما. صافي قال لي انت شوف انا ندبر لك على خدمة، مبقاش مريح بحال هكا. قال لي بقى مريح، قال لي الطريحة ما طريحاش، قلت الخدمة هنا راه موجودة. قال لي بغيتي تخدم ندبر لك في خدمة، من ماشي انت مريح وكتصرف. قال لي راه غادي تضر واحد شوية. قلت ليه صافي شوف ليا. قال لي صافي. قلت ليه جا عندي، مشينا انا وياه دخلنا للشارع عمر بوخشار، دخلني لواحد لوطيل. قال لي انت تخدم في هاد لوطيل هذا ديما، قال لي راه يتهلا فيك هادي. قلت ليه صافي. صافي هضر ليا مع مول لوطيل، قال لي هضر على حسابي، المهم خصها شي واحد يضمنك. قال لي هضر على حسابي. قال لي صافي. صافي قلت ليه الاخر، قال لي اش كتعرف دير؟ قلت ليه راه كنعرف شوية نساطح من هنا باكازيس. قال لي المهم انت غدير باكازيس وغادي تمسح الزاج، اي لعيبات المهم الزاج تمسح الزاج، ما تصيق ما والو الزاج. طلع لي انا بزاف. قلت ليه صافي مرحبا. صافي وانا عطاني واحد ال costume كرونه papillon noir، سميجه بيضاء، واحد السريويل تا هو، يا دبرت الصبيبيط، مشيت خديت واحد الصبيبيط. المهم هو هذاك. صافي بديت مع الخدمة. صافي وليت كنجي، كانت ديك الساعة باقا السياحة موجودة في ليبيا، كانوا الكالزة، النرويج، فرنسا، وكاينين الناس. المهم لوطيل مروج. صافي بديت خدام تما. صافي هذيك نهار على نهار، نهار على نهار، ولات عندي سيمانة الليل سيمانة النهار. انا كلي وليت كنخرج انايا كنسرح، ولا عرفت انايا نخرج نشوف. قال لي سولت مصطفى قلت ليه كتعرف شي حراق؟ قال لي لا انا ما تدخلنيش في هادشي هذا. قال لي انا ما كنعرف حراقه، قال لي انا ولدي ما نتوصلش لك في هادشي. نصيفطك قال لي يلا نهار تموت نقول لي انا واش بابك ندي ذنوبك ولا يشدوكم ولا شي لعيبة، نولي انا وسيط الشرف في الحبس. قال لي انا نشوف لك خديمه هنايا، بقى هنايا صاحبي. قال لي انا موجودين الخدامة ودبر على راسك. كيهضر معايا داكشي vrai، ديك الهضرة اللي قال لي راه vrai. صافي انا زقلت، قلت ليه صافي الله يحفظك هادي. صافي قال لي انا اخويا راسك مني، يعني شي حاجة ديال الحلال نوقف معاك فيها مرحبا. قال لي الحرايق ما نزعمش معاك عليه، قال لي انا خليني بعيد. صافي وانا نوقرو. وليت كنمشي واحد القهوة ديال الشيشة، قهوة الشيشة عندهم عادي كتمشيش في الزنقة عادي مكاينش اللي يلومها. صافي وليت كنطلع على القهوة ديال الشيشة، عايش فيها واحد المغربية كتشربي، هي الشربات مغربية ولا بس. المهم قالت لي انا راه كنسكن في حي مولاي رشيد، واش بنت حي مولاي رشيد ولا غتصدر منه، حيت بنادم تما كيصدرك، كاين اللي كيصدرك، كاين اللي مغربي وكيبغيش يقول لك انا مغربي، حتى كيقول لك شي واحد يقول لك هذاك راه ولد بلادك، حتى كتقول او كيهضر معاك هو بهذيك الهضرة ديالو مكبر شماو، ما كيبغيش يقول لك انا راه مغربي باش ما تبقاش لاصق فيه ولا تبقى تقول شوف تبقى حاضي بحال هكا بنادم. المهم انا ديك خايشي سمعتك تهضر في التليفون، صافي عرفت مغربي. صافي وليت كنمشي كنريح، عجبني التعامل ديالها، هي قالت لي راه عرفتك، دخلتي ريحتي عرفتك مروكي. صافي وليت كنريح عندها، عمار انا ماك عارف مقلب ليا. وانا نقول لها راه بغيت شي طريفه، قالت لي لا هنايا راه مشكل، انا بغيت شي طريفه عندك يشدوك، راه كاين الحبس هنايا، شدو عندك طريفه. قالت لي راه يشدوك الحبس، قالت لي توجهرك 6 شهور عام على حساب الكمية اللي هاز. قلت لها قالت لي هنا راه حشيش ناقص، ملي تجبد لي واحد، جبدت لي واحد الجوان، شنقول لك هذاك الجوان وهنا خصني اللي كيصاوبو بها المعجون، هذيك اللي كيصاوبو بها المعجون تصاوب بها المعجون ما تبوقكش، هذا حشيش فيه الحكاوات ديال باكستان. وخصك تتحرقها مزيان، ما تقدرش تحيد منها النفس، تتحرقها قاصحة بحال الحجر، انت كتحرقها تولي كحلة، هذا كتفرتشها. قلت لي راه هادشي اللي عطاه الله. قالت لي كاين واحد البلاصة تيقولوا لها جنزور، الجنزوراني، قالت لي راه فيها حشيش رطب شوية، بعدا بغاو نفشل من هادي وصافي. قلت لها كي غندير؟ قالت لي يا خويا راه بعيد عليك الحال. قالت لي ما عارفش باش تلعب. قلت لها شوفي لي كيفاش. قالت لي وريني واحد خونا. قلت لي هذاك راه، قالت لي هذاك راه ليبي، قالت لي هذاك راه مدوز الحبس، فهمتي؟ قالت لي راه المهم شعبي، المهم راه مشرمل غتفاهم شوية. قلت لها بغيت نوريك شي واحد فيه العياقة. قالت لي هذاك راه ما فيهش العياقة، مدوز الحبس ومطلوع. قالت لي ما يغادرك ما والو. قالت لي ها هو يقول لك يلا معايا شي بلاصة ولا هادي عندك يجرك. قالت لي راه صفار. قلت لها صافي شي انا كنقلب على بحال هذا صافي مشيت. قالت لي يا الدري راه ولد بلادي كدا هادي. قال لها مرحبا، ريحت معاه كدا هادي. قال لي هابطة، قال لي انا غنمشي نجيب لك كلشي، فهمتي؟ في الاول بحال خاف عليا وقال لي وا ريح انا نجيب لك كلشي حتى عندك. قلت لي لا، انا ديك اللعبة ديال غيبقى يربح معايا صافي وريني منين وسير الله يعاونك، فهمتي؟ حتى هو المهم تفاهمش انا وياه. قال لي واش قلت لي يلاه مشينا دخلنا قضينا مع واحد الخنباصه فيها الفيلاج، ماشي شي فيلاج واعرين، قليل الفيلاج اللي مصلوحين، فيلاج هو كاين ال piste، village وسط ال piste، كاين الكاياس وال piste. صافي وراني قال لي انت العيبه ديالك هادي ضربه تحت منك. صافي جينا بحالاتنا قضينا داك النهار، شبادلنا النماري، فهمتيني؟ مع صافي وعرفني ديك اللعبة ديال ندوق ليك كاع هادي لا. قلت لي صافي انا شوف ندوز حال سنة وانا هذاك الشيء اللي على بالك، انا راه كلشي وادعك، راه كون هاني من ديك الناحية. قال لي زعما لي يسولك شي واحد يقول لك شكون يعطيك الحشيش ولا قلت لي كون هاني اخويا راسك. قال لي المهم هنا راه الطاكسيات خدي معاهم، الطاكسيات راه بركاده، تركب في الطاكسي يبدا يشاور لك في لسانك يقول لك فاش باغي دير، تقول لي باغي نحرق ولا تقول لي باغي نتغدى طريفي، كيريكلامي هما الوقت يدير كلامي هما بالضو ما تشوفوش. صافي قلت لي صافي كون هاني من هذيك. المهم حتى علاش قلت لي قلت لي راه باغي نزلق انا، اش باغي ندير هنا؟ قال لي جي دير هنا دير البلاد راه كحلة. قلت لي راه باغي نزلق بحالي. قال لي صافي ريح انا غنشوف لك شي واحد. المهم شبادنا النماري ولا عشيري ولا كيجي كيريح معايا بعض المرات، كنمشي كنريح معاه انايا وكيعرض عليا شي هو مرة كنعرض عليه. المهم ولينا عشران راك ليا شوية ويت بدات المظاهرة، مظاهرة ديال بحال قلتي شي باغي القذافي وشي ما باغيش، شي كيقول الله ومعمر وليبيا وبس، وشي كيقول القذافي برا برا، لا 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 لا، ما عرفتش ما كيقول برا زعما حي، شي باغي وشي ما باغيش. بدات ديك المظاهرة ويشفر شفر طوموبيله ميهاندرا، هذيك الميهاندرا دايرة بحال الطويوطا، عندها الجبيبه القدام واللور خاوي بحال سميت ديال امها، بحال البيكو، اللون ديالها بحال اللون ديال العسكر، اللون ديالها بحال اللون ديال القرفه، بحال اللون ديال المرون. ويجيبها فعلا كيحشم عليا التليفون، قال لي هود هود شادو منين دبر شي لاد. قال لي راه خنبشه هي شفرشه. طلع شو كنتي بغا تدبر ليا عليها؟ هي شفرشه. طلع شو كنتي بغا تدبر ليا عليها؟ قال لي طلع صافي. قال لي مكاينش دابا، قال لي غنكحلوها عجي صافي. واش ولا فاطمة على رايي انا واحد الحبة دوم واحد الحبة بحال اللي كانت عندنا شحال هادي كتكون مغلفه بالاحمر وخاصك تغسلها تحيد لها ديك الكليشيه بداك الاحمر ديالها دير لك الشقيقة وترخيك. المهم كدير لك الشقيقة. قال لي حيد لها الاحمر. شتي شنو نغسلها؟ قلت له هادشي راه كان عندنا شحال هادي. قال لي لا راه ما عرفت مولدي بحال لوبطاليدو بحال هاد اللعيبة. المهم قال لي عمرك ضرب شي؟ قلت له ما عمري ضربش انا، قلت لي كنضربها الروش. قال لي لا ضرب النص. قال لي ضرب وحده تبهدلك. ضربت النص، شديت داك النص غسلتو مزيان بواحد قرعة الماء تتحيدات منو ديك الحمورية وانا نضربو وصافي. ضربت داك النص فرقعت بواحد الزوان. صافي ولينا دمار شامل. كما كيقول لي هاد دوزو من هاد ال barrage، كنقول ليه دوز، صافي هو كيعبر ليا في ال tension. وديك الساعة مالا البلاد صافي بدات كترون، فهمتيني؟ باقي الصح القرطاسة كاين، ولكن باقي الصح موصلش للعاصمة طرابلس، كاين في مصراطة، في بنغازي، نايضها، قرطاس، ولكن طرابلس لا، باقي ما طرابلس.